اليوم 17/2/2026، سوق غنم كركوك. هذا الطلي يم الدلال عايد البو حج سيود. عمي ايش قد وصل؟ 890. الزوج واصل 890 وما منطينهم. مو هو الدلال راعي وما منطين. يريد 900 عليه. يريد 900، باكينا ال 10,000، بس ما شاء الله شلون حلال، كله مال قصاب درجه اولى. فطيمه خاروف. سوق غنم كركوك. 900 الا 10 الزوج، يعني 890. 900 الا 10 بشهادة الشهود. اذيانهم جماعة قاعدين. هذا عباس الحنش، عمي عباس شلونك؟ صح امور احوال. هلا بعباس الوردة. هذا اللي كشفاش ب 700 مضروب فيه بوري برزان. اثنين هن؟ هذا اثنين كبشين 700,000. 700 الزوج. بس ما تسلم ابد ابد. وين الدلال؟ عماد بس قول انا كتعوها تخوة. لا لا ده درمتشه. ها مرحبا بران، شلونك؟ حياتي. شو صار هذا الطلي؟ اي توك توك يوتيوب. يلا عمي يلا. شو صار هذا؟ على راسي. حياتي. الا الربع ما انت. ايش قد؟ 6 الا ربع. بس عمي عصاتك رحمه لوالديك. 6 الا ربع وما 6 الا ربع منطينا. موجودك وما ينتهي. 6 الا ربع الزوج وما جاي ينطيه. ما ينتهي. والله ما ينتهي عمي، ما ينتهي. ان شاء الله على الطيب. والسلام عليكم.